اغرب انتريه ممكن تشوفه في حياتك الانتريه ده سعره معانا 28000 جنيه، ضمانه 10 سنين. الخشب بتاعه زان احمر محمل، سفنج القواعد كثافه 33 فعلي، بيتقال عنه في السوق كثافه 35 و45 والكلام ده. الظهر بتاعه قلاب. خد بالك ده الانتريه ده غريب جدا جدا، هتعرف غريب ليه دلوقتي. هنا الظهر بتاعه قلاب، بيديك مساحه الكنبه سرير، بس مش ده الغريب. الغريب بتاعه قرب كده، تعالى الناحيه دي كده، ده شكل الكرسيين بتوعه. تابع الفيديو للاخر هتعرف ايه الغريب في الطقم ده. شوف كده، دول الكرسيين بتوعه. وممكن نعمل حاجه جامده جدا. ايه هي؟ ممكن نعمل كده، بص كده، ممكن نطلع نفس الانتريه نفس الكنب ولكن مع الكرسيين دول. وممكن نعمل كده، شيل ده كمان. وممكن يشتغل معاه الكرسيين دول. وان شاء الله كل الكلام ده متاح معانا. طيب ممكن كمان نشيل الكرسيين دول وممكن نحط معاهم الكرسيين دول. طبعا ده انتريه غريب، ينفع تختار الكنبتين دول مع اي شكل للكراسي، متاح ان شاء الله، لان كل الشغل ده بيتصنع تحت ايدينا. سلام.